في الغابة، الأسد هو الحاكم بلا منازع. الأسد لا يهاب الظلام في غابة موحشة. عندما يزأر الأسد تصمت الغابة. الأسد يعرف كل زاوية في غابته. الأسد هو الملك، والغابة هي مملكته. في الغابة، الأسد يمشي بخطى واثقة. الأسد لا يحتاج إلى موافقة أحد ليحكم الغابة. الغابة تعرف صوت الأسد جيدا. الأسد في الغابة هو رمز للقوة والسيادة. الأسد يصطاد في الغابة بصبر وذكاء. حتى الرياح تحترم الأسد في غابته. في الغابة لا يشك في مكانة الأسد. الأسد يجوب الغابة بجرأة. الأسد يراقب من بعيد، لكنه يعرف كل ما يجري في الغابة. في غابة كثيفة يظل الأسد متيقظا. الأسد يتربص بصمت قبل أن ينقض في غابته. في الغابة الأسد هو القاضي والحاكم. الأسد يتخذ من الغابة ملاذا ومنطلقا. الغابة بدون أسد تكون بلا حيوية. الأسد يحكم غابته بعدل وقوة. في الغابة الجميع يحترمون الأسد.